شلون اختار ال multivitamin الاساسي المهم اللي راح يفيدني؟ وبنفس الوقت اذا واحد من اصدقائي سالني يقول لي على اي اساسيات اني ممكن اختار ال multivitamin، راح اقول لك ثلاث اساسيات مهمة راح تصير خبير ال multivitamin وراح تظل تفيك عليه، بس شريد من عندك تحفظهن لو تسوي لهن screen. انا كاتب الملخصات كلها هنا، وثلاث نقاط الاساسية راح اعطيك اياها. راح نجي نشرح على هذا. هذا كرياتور من شركة يافا نتريشن، بداخله 60 حبايه. شوف ابويا، اخذ ال multivitamin اريد اشوفه، ما اشوفه زرق ورق ويحتوي على كلش هواية multivitamin، يعني هو هذا ال multivitamin المهم اللي راح يحتاجه جسمي الاصلي. لو اروح على واحد اقول له يابا اعطيني multivitamin، يقول لي هذا جدا راح يفيدك، لا، اني اختاره بنفسي. اذا اشوف بداخله هاي العلامة الموجودة هنا، يعني هذا فيتامينات ومعادن طبيعية. واذا اشوف هاي الكتابة مثل ما تشوفها انت، تمام، اخذ لها screen حتى لا تنساها، يعني هذا ال multivitamin طبيعي واساسي ومهم، ما بزيادة لا يمنى ولا يسرى، بس الفيتامينات والمعادن المهمة الاساسية. ومن اشوف هاي الكتابة هم اخذ لها screen، يعني شنو؟ يعني هذا ال multivitamin تم خضوعه الى اختبار ورقابه وجوده جدا عالية. هسه من اشوف ذني الثلاثة موجودات بال multivitamin اعرف انه هذا راح يفيدني، لانه من خلاله راح يدعم لي الطاقة والمناعة اللي تفيد جسمي. فهمتهن؟ بس ودائما انا اقول لك صحصح وياي وافيدك.